الفنانة ساميرا أحمد موليد 15 نوفمبر 1938 في أسيوت أطلق عليها المخرجين لقب فنانة العهد بسبب تكهز سدها لخمس أفلان في تلك الفترة شخصية الخرصة والعمياء والمجنونة والفتاة الرقيقة في فيلم أم العروسة والفتاة الرومانسية أمام فريد الأطرش في فيلم شاطئ الحب كسة حب بيتها وبين فريد الأطرش كان بيغمرها بالهدايا وبالعطور الفاخرة فريد الأطرش بيحب الحب من أجل الحب وساميرا أحمد بتحب الحب لأجل الزواج رفضت حب فريد الأطرش مثلت دور الأم الحنونة في فيلم عالم عيال عيال مع رجدي أبوزة ترفض الأدوار الساخنة والكوبليت وترد أنا سعادية